الحفل مال افتتاح كاس العالم، وشفت الحفل. شفناه. يبهر. كلف 1,300,000 يورو. مليون الحفل مال الافتتاح. ليش مليون؟ ليش باليورو؟ لازم هاي الشركات اوروبية. اوروبية. الخليجي مالتنا ايش قد كلف؟ 9 مليون دولار. هاي وين صاير؟ يا قاعد يا قاعد استاذ حسن. افتتاح واختتام كاس العالم ايش قد كلف؟ كاس العالم 1,300,000 يورو. ماشي. احنا طلعونا موسيقى طبعا، هاي الاشياء اللي بالافتتاحيه. لا افتتاح خليجي هسه بس دقيقة استاذ حسن، كاس العالم ايش قد كلف؟ خلي اكد شوية على المعلومة، يقول لك العرض مال 1,300,000 يورو. هذا كاس العالم. كاس العالم الخليجي. احنا الخليجي حفل اختتام 9 مليون دولار. انت تدري بيش مأجرين؟ تدري بيش مأجرين المولدات مال الافتتاح مال الملعب مال جذع النخلة؟ ايش قد؟ احنا لازم نشتري مولدات، ليش نأجر يعني؟ يعني ليش نأجر؟ ليش غلفنا العشوائيات؟ طب نعطي فلوس عمي، تعالوا هاي فلوس قبل بش كم شهر، هاي فلوس تعالوا اخوان انتقلوا بهذا المكان، نسوي لكم كرفانات لحين ما انه احنا نقيم الحفل، وراح نسوي لكم قطعه ارض ونبني لكم هاي الدور المميزة، الدور هيجي هيجي هيجي. احنا الا نبوق الا ناخذ الا وين. ايش قد المولدات؟ بس قل لي، ما قلت ليش قد الايجار المولدات؟ المولدات مليون دولار بس ايجار، مليون دولار.